السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هنتكلم النهاردة عن التضخم الاقتصادي. وفي الموضوع ده هنتعرف يعني ايه تضخم اقتصادي وأسبابه وحالاته وازاي نحد من التضخم الاقتصادي. خلينا نبدأ. التضخم الاقتصادي من أكثر الاصطلاحات الاقتصادية انتشارا، وعلى الرغم من شيوع انتشار التضخم الاقتصادي إلا أن الاقتصاديين ما توصلوش لاتفاق موحد عليه، وده لأن التضخم الاقتصادي يمكن ترجمته على أكثر من حالة، والحالات دي منها الارتفاع المفرط في المستوى العام للأسعار، تضخم الدخل النقدي أو عنصر من عناصر الدخل النقدي كزيادة الأجور أو زيادة الأرباح، ارتفاع تكاليف الإنتاج، الإفراط في خلق الأرصدة النقدية. وفي خلال الحلقة دي هنتعرف يعني إيه خلق الأرصدة النقدية، والحالات الأربع اللي تم ذكرها بخصوص التضخم الاقتصادي. مش شرط إنهم يحصلوا كلهم مع بعض في توقيت واحد، ولكن أي حالة تحصل منهم ينفع نقول عليها تضخم، بمعنى إن ممكن إن أسعار السلع ترتفع بدون دخلك النقدي ما يزيد، أو إن تكاليف الإنتاج تزيد بدون ما تزيد الأرباح، أو الإفراط في إصدار العملة النقدية من غير ما تزيد الأسعار أو حتى يزيد دخلك النقدي. وبكده التضخم بتكون له 5 صور، ومنها تضخم الأسعار، وده بيكون بالارتفاع المفرط في المستوى العام للأسعار. تضخم الدخل النقدي، وده بيكون إما بارتفاع دخلك النقدي أو زيادة أرباحك. تضخم التكاليف، وده بيكون ناتج عن زيادة تكاليف إنتاج السلعة أو الخدمة. التضخم النقدي، وده بيكون بالإفراط في إصدار العملة النقدية. تضخم الائتمان المصرفي، والحالة دي بتلجأ لها الدول في حالة الحروب أو في حالة انهيار قيمة العملة، وفيها الدولة بتطلب من البنك المركزي التابع ليها بأنه يفتح لها حساب اعتماد بمبلغ معين، وبناء عليه تسدد الدولة التزاماتها بشيكات مسحوبة على الحساب ده، وبالتالي هتزيد الحسابات الجارية المصرفية للبنوك والحسابات الجارية المصرفية للأفراد، وده بدون ما تقابلها زيادة في الإنتاج، وده هيؤدي بدوره لارتفاع الأسعار. والتضخم بيعبر عن ارتفاع مستمر في مستوى السلع والخدمات، وبالتالي في الارتفاع المتقطع ما بيعتبرش تضخم. والتضخم بدوره بيأثر على القوة الشرائية للأفراد، وده بيكون في حدود دخلهم النقدي. ومن صفات التضخم إنه ممكن يكون ناتج عن عوامل اقتصادية متعددة، وممكن إنها تكون مختلفة فيما بينها، وإنه يكون ناتج عن اختلال بين أسعار السلع والخدمات وعناصر الإنتاج المتمثلة في الأرباح والأجور وتكاليف الإنتاج، أو انخفاض قيمة العملة في مقابل أسعار السلع والخدمات. والتضخم ليه 4 أنواع، ومنها التضخم الأصيل والتضخم الزاحف والتضخم المكبوت والتضخم المفرط. يلا نتعرف عليهم. النوع الأول من التضخم هو التضخم الأصيل، وده بيكون ناتج عن الطلب الكلي على السلع والخدمات بدون ما يقابلها ارتفاع في الإنتاج، وده بيؤدي لارتفاع الأسعار. والنوع الثاني من أنواع التضخم هو التضخم الزاحف، وفي الحالة دي بترتفع الأسعار ولكن بشكل بطيء، وده ناتج عن الطلب الكلي على السلعة أو الخدمة مع ثبات الإنتاج، وفي الحالة دي هترتفع الأسعار حتى لو بشكل بطيء. والنوع الثالث من أنواع التضخم هو التضخم المكبوت، وفي الحالة دي بيتم منع ارتفاع الأسعار عن طريق وضع قيود تمنع ارتفاع الأسعار. والنوع الأخير من أنواع التضخم الاقتصادي هو التضخم المفرط، والحالة دي بتكون بارتفاع مفرط في معدلات التضخم وسرعة تداول النقد في السوق، وده ممكن يؤدي لانهيار قيمة العملة في السوق، زي اللي حصل في ألمانيا في حكم فايمر بين عام 1921 و 1923، أو اللي حصل في هنغاريا عام 1945 بعد الحرب العالمية الثانية. وفي الحالة دي مستوى الأسعار ممكن إنه يرتفع بنسبة 50% على مستوى الشهر أو 100% على مدار العام. طب إيه هي الأسباب اللي بتؤدي للتضخم الاقتصادي؟ خلينا نشوف الأسباب مع بعض. التضخم ممكن إنه يكون ناشئ عن التكاليف، والحالة دي بتكون بارتفاع التكاليف التشغيلية للشركات، زي إن إدارة الشركات بترفع رواتب وأجور الموظفين وبالأخص اللي بيكونوا في المواقع الإنتاجية، وده راجع لمطالبة الموظفين برفع أجورهم. والتضخم ممكن يكون ناشئ بزيادة الطلب على النقد، والحالة دي بتكون بزيادة الطلب النقدي مع ثبات الإنتاج، الأمر اللي في النهاية هيؤدي لارتفاع الأسعار. والسبب الثالث من أسباب التضخم هو تغير الطلب الكلي على السلع أو الخدمات أو حتى على الطلب النقدي، فلو كان الطلب الكلي مركز أو غير مركز فده هيخلي الأسعار قابلة للارتفاع وغير قابلة للانخفاض حتى لو انخفض الطلب. والسبب الرابع من أسباب التضخم الاقتصادي الحصار الاقتصادي لدولة ما، ففي حالة الحصار الكلي بينعدم الاستيراد والتصدير، وبالتالي بتزيد نسبة التضخم وبتتدهور قيمة عملة الدولة المحاصرة، وكمان الأسعار بترتفع ارتفاعات جنونية وغير منطقية. والسبب الخامس من أسباب التضخم الاقتصادي زيادة الفوائد النقدية، وفي الحالة دي بيكون زيادة الفوائد على النقود بأعلى من قيمتها الإنتاجية أو الحقيقية بتؤدي في النهاية لارتفاع مستوى الأسعار. طب إيه هي الإجراءات اللي بتحد من التضخم الاقتصادي؟
وزارة المالية بتحط السياسة المالية وبتحدد مصادر الإيرادات واستخداماتها والفائض، وده بيقلل من السيولة في السوق. كمان وزارة المالية بتبيع الدين العام للجمهور وتسحب جزء من السيولة، وده بيحد من المعروض في السوق من النقود، بالإضافة لزيادة الضرائب على السلع الكمالية واللي بيستخدمها عدد محدود من سكان الدولة. وبتلجأ الحكومات لتقليل الإنفاق الحكومي، وده لأن الإنفاق الحكومي بيزود النقود في السوق، بالإضافة لزيادة سعر إعادة الخصم ودخول البنوك المركزية للأسواق لبيع الأوراق المالية لتقليل حجم السيولة في السوق، بالإضافة لزيادة نسبة الاحتياط القانوني، وده بأن البنوك بتحتفظ بجزء من الودائع في البنوك المركزية، بالإضافة لإقناع مدير البنوك بسياسة الدولة لخفض السيولة في السوق من النقد. ودي كانت مجمل الأسباب اللي ممكن إنها تحد من التضخم الاقتصادي. ولحد هنا الحلقة خلصت، ما تنساش تبص على المصادر هسيبها لك في وصف الفيديو، ولو عايز تشوف حلقة عن التعويم هسيب لك رابط حلقة التعويم في وصف الفيديو. وإذا كنت مشترك عندي بالقناة ما تنساش اللايك والشير، وإذا ما كنتش مشترك عندي بالقناة فاشتراكك يدعمنا لتقديم الجديد والجديد. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.